Salut mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, on va étudier une nouvelle activité. نشوفوا activité جديدة باش نكملوا. نحاول انني نكمل دابا، بقى لكمش بزاف تقريبا. نكمل هاد لا سيكونس، وهذه اخر سيكونس عندنا. ومن بعد صافي غادا نبدا نراجع معكم الامتحانات اللي غديروا في القسم. كاين اللي يبدا دابا، كاين اللي يبدا ورا العطله. ما بقاش لنا بزاف ديال الدروس، نساليهم دغيا. نراجع معكم الامتحان، ومن بعد عاوتاني نديرو مراجعه شامله من الاول ديال الدخول المدرسي بالنسبه نوجدوا الامتحان المحلي. وغادا نبدا نخدم معكم ان شاء الله امتحانات يعني محليه. نخدم معكم بزاف ديال الامتحانات باش ما يوصل المحلي نكونوا خدمنا بزاف ديال النماذج وتكونوا وجدتوا راسكم. دونك دابا نشوفوا هاد لاكتيفيتي هادي. كيف ما كيبان لكم هنا عندنا ليكتور. لا ما كانش كتبان، انا كنعتذر بزاف الا كانت الصفحه ما كتبانش. كنلقاكم كتقولوا راه التصوير ما كيبانش مزيان. انا عندي ملي كنكون كنصور فيديو كيكون كيبان، ولكن ملي كندخل اليوتيوب ما الكاليتي كتنقص. دونك تحطوا ليفر ديالكم باش تتبعوا معايا هكا حتى نحاول ان شاء الله نصلح هذا المشكل. دونك هنا اكتيفيتي ليكتور غنهضروا على الغيشوفمون كليماتيك. غنهضروا على الغيشوفمون كليماتيك. ديغاجي دي زانفورماسيون سور لو ريشوفمون كليماتيك. واصلا نتوما كتقراو دابا شنو؟ كتقراو لا ليتر اوفرت فهاد لا سيكونس 6. غتقراو لا ليتر اوفرت، يعني قريتو لا ليتر اوفرت، وعاد نهار الامتحان يعطيكم استاذ تكتبوا رساله مفتوحه لا ليتر اوفرت. شنو هي رساله مفتوحه؟ هي انك تهضر على اي موضوع. الموضوع اللي نتوما دابا غتهضروا عليه يعني هاد الرساله مفتوحه كتوجهها لوبينيون بوبليك، يعني للراي العام. كنهضروا لهم على الرشوه، على السيجارات، على شي موضوع داكتواليتي اللي كيلمسنا دابا، شي حاجه اللي فيها ما يتقال هكا. ولكن نتوما دابا حنا كنقراو الغشوف كليماتيك، الاحتباس الحراري. الغشوف كليماتيك هو الاحتباس الحراري، يعني ارتفاع درجه الحراره. شنو هو الاحتباس الحراري؟ هو l'augmentation de la température moyenne à la surface de la planète. دونك عاد تكتبوا رساله مفتوحه على الغشوف كليماتيك. بمعنى شنو هي رساله مفتوحه؟ انك عدير فيها مقدمه، وعدير فيها العرض، وعدير فيها الخاتمه. يعني غتهضر على الاحتباس الحراري. غنسالي وغنخدم، يعني غنسالي هاد لا فيديو ان شاء الله بالزربه اللونغ، وغنخدم معكم رساله مفتوحه. السوجي اللي عندكم انكم تهضروا على الغشوف كليماتيك. نعطيكم نموذج قبل ما توصلوا له في القسم. دونك دابا هنايا عندنا، يعني شوفوا هنا من بين ديما الاسئله اللي كيسولكم الاستاذ في القسم قبل ما كتبداو شي درس. ضروري من هاد الاسئله قبل ما كتبداو الدرس، يعني ماشي نيش انا يدخل معاكم في لي كيسيون، وانما كيبدا يمهد. مثلا يقول لكم كيلي كيلي لو بروميير كيلي لو بروميير دونجي. شنو هو لو بروميير دونجي كي مناس لا تير، اللي كيهدد الارض، يعني اللي كيهدد الكره الارضيه، جلوب تيريستر. شنو هو اول مشكل اللي كيهدد لينا الكره الارضيه؟ دابا حنا غندخلوا نهضروا على الغشوف كليماتيك، وباش الاستاذ يوصل لك الفكره ديال اننا نهضروا على الغشوف كليماتيك كيبداها لك بهذه الطريقه. يقولك شنو هي الحاجه اللي كتهدد الارض، يعني كتهدد كل شيء. دونك هو شنو هذا اللي كيهدد؟ هو الغشوف كليماتيك. دونك اللي غيهدد لنا الهيومانيتي ولا اللي غيهدد اي حاجه هو الغشوفمون كليماتيك، اللي هو الاحتباس الحراري. الاحتباس الحراري. دونك نكتبوا هنايا في لا ريبونس الغشوفمون كليماتيك. ديجا هو عندكم ها نتوما. Réchauffement climatique. La deuxième question. Quelle est la cause principale de ce phénomène? شنو هو السبب الرئيسي؟ La cause principale de ce phénomène. شنو هو السبب الرئيسي ديال هاد الظاهرة؟ واش شي رسالة مفتوحة اللي غتكتبوا راه غتذكروا فيها الأسباب، وغتذكروا لي كونسيكونس العواقب، وغتعطيو نداء، وغديروا لي سوليسيون الحل عاد فورمول دو بوليتيس، يعني بحال اللي كتصايبوا شي اكسبوزي. شنو هو؟ قالك السبب الرئيسي ديال هاد الظاهره هذه اللي هي الغشوف كليماتيك. شنو علاش الحراره كترتفع؟ شنو هو السبب الرئيسي؟ هو التلوث، لا بوليسيون. كو ريبريزونت لولستراسيون. هاد التصويره هذه قالك شنو عندنا هنا؟ عندنا لا تير، يعني جلوب تيرستر. هنايا عندنا لا تير جلوب تيرستر، يعني الكره الارضيه. Quelles sont les couleurs que nous avons dans ce texte؟ شنو هما الالوان اللي عندنا؟ قالك في التكست هذا. شنو اللي كيبان لنا في التكست هذا كالوان؟ دونك يعني هادشي دابا كنديروا تحليل لهذا الدوكيومون هذا.
دونك لي كولور اللي عندنا شنو كيبان لينا؟ هنا عندنا لو روج ياك، عندنا بعدا لو روج، هنا عندنا لورانج، عندنا لو فيغ، وعندنا لو بلو، وهنا عندنا لو جون. يعني هنايا عندنا بزاف ديال لي كولور، دونك نكتبو من بيناتهم لو روج، l'orange, le bleu, non, le vert, شنو قلنا jaune etc. لا كانت شي حاجه اخرى. كان ديك لي كاز اون روج، قالك شنو كيحدوا لينا هادوك لي كاز، هاد لي كاز هادو لي اون روج بالحمر. شنو كيحدوا لينا؟ علاش كيهضروا لينا؟ هادو كيهضروا على لي كونسيكونس، يهضروا لنا على العواقب، على لي زيفي نيجاتيف، على التاثيرات السلبيه ديال الاحتباس الحراري. هادو اللي بالحمر عندنا يذكروا لنا كاع المشاكل. عندنا الغشوفمون كليماتيك كيجي بسبب التلوث وبسبب الطوموبيلات وبسبب كذا وكذا وكذا، كيعطينا واحد المشاكل هو جا بسبب التلوث. اذا شنو كيعطينا؟ كيضر البيئه. ها هما لي كونسيكونس ديالو، هما هادو اللي عندكم بالحمر. غنقراهم نشوفهم شنو هما. غير هو كسؤال يسولكم استاذ شنو هادو شنو فيهم، يعني هاد لي كاز اون روج شنو فيهم لي كونسيكونس. que signifie les conséquences en rouge؟ يعني شنو كيعنيو لينا هاد لي كونسيكونس اون روج؟ que signifie les conséquences en rouge؟ يعني شنو كيعنيو؟ زعما علاش هما داروا لينا كونسيكونس بالضبط وعطانو اللون الاحمر؟ علاش؟ زعما راه اي حاجه كيديروها راه عندها واحد المعنى، راه ماشي غير جات هكاك يعني غراتوسمون، ما جاتش غير حطوها وصافي. دونك شنو كيعني لينا هاد لي كونسيكونس باللون الاحمر؟ كيعني شنو؟ لو دونجي، حيت اصلا اللون الاحمر كيرمز لاياش دونجي، لو سون يعني الخطر، الموت، المهم كيعني لينا لو دونجي. دونك دابا نشوفوا التكست اللي عندنا نقراو. هنا لو ريشوفمون كليماتيك، هنا عندنا لي كونسيكونس. اون فون دي غلاس، من اول انا نقرا لكم هادشي باش نشرح لكم الدوكيمون. ذوبان الجليد، المشكل اللي كيوقع لنا بسبب الريشوفمون كليماتيك هو ذوبان الجليد. او بول نور لا بانكيز فا بو ا بو فوندر، يعني غادي تذوب. اون بورا الي اون باتو de Paris à Tokyo au Japon ainsi en passant par le nord. دونك هنا كيشرحوا لينا. ما علينا، الاساسي هو شنو كيقول لك هنايا باش ما نطولش عليكم بزاف في الفيديو. الا جيت نقرا هادشي كامل الفيديو يطول. الاساسي غنقرا لكم المهم اللي من خلاله نعرفوا نجاوبوا على الاسئله. المهم هو ان ذوبان الجليد بكثره الحراره الثلج غادي يذوب، هذا مشكل. مشكل ثاني عندنا شنو؟ دي زانسوندي، يعني الحرائق. هما لي زانسوندي دي فوري فون سو مولتيبليي، غادي يتضاعفوا دون توت لا زون تروبيكال. اي دونك شنو هنايا عندنا ان غيولي عندنا بكثره الحراره. كتشوفوا في استراليا في هادشي اللي وقع دابا لي زانسوندي بسبب كيقول لك راه ما كاينش زعما شي واحد اللي دار شعل العافيه، وانما بسبب الغشوفمون كليماتيك. وكانوا كيقولوا في كورونا ان هذاك الثقب الاوزون تسد بكثره ان بنادم حبس من المصانع والطوموبيلات والتلوث. ولكن حنايا يعني في لي بيي ريش كيعانيو اكثر من الغشوفمون كليماتيك بحكم ان دول غنيه هما اللي عندهم لي زيزون بزاف، هما اللي عندهم لي زاكتيفيتي ايتترا. دي زون ديزرتيك، يعني المشاكل اللي عندنا ذوبان الجليد، الحرائق. دي زون ديزرتيك يعني مناطق تولي ديزرتيك، يعني ستيريل، الارض تولي ستيريل يعني عاقمه فيرج، ما ديزرتيك قاحله، يعني خاويه ما كتعطينا حتى شي حاجه. دو بليز اون بلي دو تير فون ديفينير ستيريل، هاي ستيريل يعني الارض ما تبقاش تنتج. اي سو ترانسفورمي اون ديزير، وتحول لصحراء. هادو المشاكل. شنو اخر عندنا؟ اون اغريكولتور بيرتوربي، عندنا تدهور الفلاحه. لاغريكولتور غتولي مخربقه، يعني اللي عايزرع في داك البلاصه ما يدير، وغيكون داكشي خضار ويبس وصفار. المهم تدهور الفلاحه. دي طومبيت، يعني غيوليو هنا عندنا لي كاتاستروف ناتوريل، العواصف واعصار وكل شيء، لي زينونداسيون، فيضانات. علاش غيكون عندنا الفيضان؟ انونس دو نيفو دو لا مير. علاش يكون عندنا فيضان؟ بسبب بارتفاع مستوى البحر. علاش البحر اصلا يرتفع؟ دابا هاد فون دو غلاس، هاد الثلج هذا ملي يذوب، هاد الثلج ملي يذوب يعطينا فيضان. وما كيعطيش فيضان، كيعطي حتى لي زانيمو، يعني لا ديستينكسيون دي زانيمو، يعني لا ديسباريسيون دي زانيمو. الا كان مثلا هذاك لي زورس
بولير، هادوك الدبابه اللي كيكونوا في الثلج. ملي الثلج غادي يذوب بسبب الحراره وشويه يبقى غير كيعوم في الماء، كيمشي كينقارض، يا كيموت يا كيمشي يقلب على شي بلاصه. يعني لابيطا نورمال ديالو، السكن الطبيعي ديالو هو داك الثلج اللي هو فيه، كيمشي يقلب على منطقه اخرى فيها الثلج، دونك كيختفي من داك البلاصه، كينقارض. كانوا في واحد المنطقه كيبقاو يا كيموتوا في الطريق يا كيتنكلوا، المهم كينقارضوا. زائد عندنا مشكل ان الثلج ملي كيذوب الماء كيرتفع، حيت هو كيذوب كيهبط على البحر. البحر كيطلع النيفو ديالو، الماء ديالو كيتزاد بواحد المترو ولا هادي. ملي كيتزاد كيدير فيضان، كيخرج على داك الناس اللي تما، كيعطينا انونداسيون، فيضان كيدير على داك الديور، يعني السواحل اللي تما كيموتوا الناس. دونك مشكل كيوصل للمشكل. هنا شنو عندنا؟ سي كوز بوسيبل. شنو هما لي كوز؟ انا غير كنزرب دابا في الشرح، كنعطيكم غير الاساسي اللي غتستافدوا منه وصافي. دي كوز بوسيبل، اسباب. لا كومبوزيسيون دو لير شونج، يعني تركيبه الهواء غادي تتبدل اكوز دي روجي دو غاز اي دو فومي. علاش الهواء كيتبدل؟ شنو هو السبب؟ هو هذاك لي روجي ديال الغاز، لي غاز ا افيت سير، داك الغازات المسببه للاحتباس الحراري، لي فومي دو برودوي par les différentes activités humaines. يعني الدخان اللي كيخرج من الطوموبيلات، كيخرج من الوزينات، المهم هاد لي فيمي، هذا هو السبب ديال الغشوف كليماتيك. هما لي زاكتيفيتي هيومان، هما الانشطه اللي كيديروها الناس، يعني صناعيه فلاحيه اتستغرام لي ترونسبور. هذا مشكل الدخان. اون بريلون ليسونس نيسيسير بور رولي. الطوموبيل باش كتزيد داك الكاربيرون اللي فيها، ملي كتزيد راه كيتحرك، كيخرج دخان. لي فواتور، لي كاميون، لي بوس اي لي زافيون روجيت دي غاز اي دي فومي. يعني كيلوحوا لينا على لي غاز ودي فيمي، وكيبقى عندك الدخان. هذا سبب ديال الغشوف كليماتيك. عندنا لاندستري، الصناعه حتى هي سبب. الوزينات، لي زيزون اي لي سونطرال روجيت شاك جور دي فيمي، حتى هما كيلوحوا كل نهار هذاك لي غاز كيغيشوف ليغ، داك الغازات اللي كتسخن الهواء ولي فيمي الدخان. وهذا الشيء عنده دي سوليسيون. نعطيكم هاد لي سوليسيون كموضوع في الانشاء، في البرودكسيون اكريت اللي غنخدموها، رساله مفتوحه. غنصايب لكم رساله مفتوحه وغنجمع لكم هاد الشيء كامل، وغتشوفوا كيفاش غتكون هاد الرساله، وغنقادوا على شكل فقرات. لي فيل، لاغريكولتور، الفلاحه افيك سي غرو تروبو، يعني القطع ديال الحيوانات، سي زونغري اي لا سوبريسيون دي فوري. لاغريكولتور اوجوردي اي توسي ريسبونسابل دو ريشوفمون، يعني الفلاحه حتى هي مسؤوله على الريشوفمون كليماتيك. جونتور لا بون ريبونس. سو دوكيمون اي، هاد الدوكيمون هذا شنو؟ واش ميل ou bien un article ولا رساله؟ دونك الدوكيمون جونتور article. je lis et je complète. titre دو دوكيمون هو réchauffement climatique. شنو هو لو تيتر دو دوكيمون؟ هو انا كتبت لكم مع ار سي، يعني ريشوفمون كليماتيك. سورس، المصدر هو هذا، ما تكتبوش دوبل في دبليو من تشوفوا هذا الشيء، غتكتبوا مصدر من الانترنت، يعني اون سورس دانترنت. لا روبريك او il paraît. لا روبريك هما اللي شفتوها في الثامنه ديال لا اون. لتحت كانت عندنا هذه هي لا اون ياك، كان عندنا هنا سو فوند، سو تريبين، هنا عندنا فوند، هنا عندنا غيت شوسي. لتحت كانت عندنا غيت شوسي، وهنا كانت عندنا شوفال. هذاك الغيت شوسي ولا بيي دو باج شنو كيكون فيها؟ فيها لي دومين، فيها لي روبريك، فيها مجالات ديال لا اون، فيها لاغ، السينما، الثقافه، المسرح. المهم لتحت في الجورنال كيكونوا عندنا توجهات، يعني ماشي ايديتو اللي هنا، وانما لي دومين. يعني دابا شنو هو لي روبريك ايوا الباغي؟ هذا الارتيكل هذا منين هزوه لينا؟ من هذه سيونس، هذه اللي هنايا كتبانش، ها هي سيونس. ما يهزوش لينا هاد الشيء على الاحتباس الحراري، يهزوا لينا من الفن ولا من الثقافه ولا من، يهزوا من شي حاجه اللي عندها علاقه بالدومين. دونك دابا نشوفوا لي كيستيون. cet article renseigne، غنجاوبوا واش فغي ولا فون. cet article، هاد الارتيكل اللي قريناها، هادشي اللي كنا كنقراو دابا، واش غونسين سور لي كوز دو ريشوفمون كليماتيك، كتعطينا معلومات على الاسباب ديال الريشوفمون كليماتيك. فغي كتعطينا المعلومات على الريشوفمون، على الكونسيكونس، على كلشي. المهم عطاتنا لي كوز، هضرت لينا على لي كوز. لافريك اي ريسبونسابل دو ريشوفمون كليماتيك. ماشي لافريك، راه لي بيي ريش هما لي ريسبونسابل. هنا راه في لا جوستيفيكاسيون قال لك راه هادوك لي بيي
لوروب ها هي، ما قالوش افريك، قالوا لوروب. اذا ماشي لافريك ماشي هي المسؤوله، ماشي هي المسؤوله. فو. لي طومبيت seront de plus en plus fréquentes. يعني واش هذاك اسفا لي طومبيت اعصار والريح والفيضان واش غادي يكونوا فريكونت ها هي. il aura plus souvent يكونوا ديما يعني فريكونت يعني يوميا متكررين. اذا فري. هنا le niveau de la mer va augmenter de 2 mètres d'ici la fin du siècle. واش النيفو ديال البحر غادي يرتفع بجوج، ما غاديش يرتفع بجوج مترو. هنايا شنو قال لنا 1 ها هي 1 متر d'ici la fin du siècle يعني يرتفع بمتر واحد. فو. هنا دابا لا جوستيفيكاسيون ضروري عندك دير فغي ولا فو مع لا جوستيفيكاسيون يعني مع التعليل. لي ترونسبور سون ريسبونسابل يعني انا منين نجيب هادشي من التكست اللي قريت من هاد لارتيكل اللي قريت. واش لي ترونسبور وسائل النقل سون ريسبونسابل مسؤوله على هاد لو شونجمون كليماتيك. لا جوستيفي فغي ياك هي ترونسبور مسؤول على هاد الاحتباس الحراري باش عرفناها. ها هي لا جوستيفيكاسيون ها هي. Les transports en brûlant l'essence nécessaire pour rouler les voitures, les camions, les bus. إذن هذه هي لا جوستيفيكاسيون. شوف انا ما غاديش نكتبها ياك باش ما نضيعش الوقت. هذه هي لا جوستيفيكاسيون. انا ندير لكم هنايا رقم 1. شنو هي رقم 1؟ بمعنى هذه هي لا جوستيفيكاسيون ديال هذه ديال الاولى. هذه 1 وهذه 2 وهذه 3 وهذه 4. هذه هي لا جوستيفيكاسيون. غتلزمنا شي حاجه وغتحطها هنايا ولا تقراها الاستاذ غير باش ما نعطلش الوقت. il y aura de plus en plus d'incendies. واش غادي يكون بزاف ديال لي زانسوندي الحرائق واش غادي يكونوا بزاف. دونك فغي لا جوستيفيكاسيون هي هذه. هاي des incendies forêts vont se multiplier. الحرائق غادي تضاعف. هاي se multiplier. اذا هذا هو هاي رقم 2. la composition de l'air ديال الهواء يعني تركيبة الهواء change par les tempêtes et les volcans. يعني بالبركان وهذه واش غادي تركيبة الهواء تبدلات. la justification la composition de l'air change à cause des rejets. واش تبدلات بسبب هاد الطومبيت واش تبدلات لينا بسبب طومبيت الاعصار والفولكان والبراكين والعواصف واش تبدلات بسبب هادشي؟ لا. قالنا هنا لير شونج كتبدل لينا بسبب الدخان لي روجي دو غاز الغازات لي فيمي. دونك هذا هو لا جوستيفيكاسيون 3. هذه هي لا جوستيفيكاسيون ديال الجمله الثالثه. ولكن عندنا هنايا فو. لاكتيفيتي اغريكول يعني ديال الفلاحه ني با ريسبونسابل ماشي هي المسؤوله دي شونجمون كليماتيك. واش ماشي مسؤولاش الفلاحه؟ واش لاغريكولتور لاكتيفيتي اغريكول ما ني با ريسبونسابل ما مسؤولاش. شنو غنكتب؟ فو. مسؤوله هي. هاي لاغريكولتور هاي يعني داك القطيع وداك الاسمده اللي كيديروا ولا سوبريسيون دي فوري يعني لاغريكولتور اوجوردي اي اوسي ريسبونسابل. هي مسؤوله دو شونجمون كليماتيك. اذا هذه هي لا جوستيفيكاسيون 4. انا درت علمت لكم هنا باش ما نضيعش الوقت. دونك هنا شنو عندنا؟ قالك جو كومبليت لو شيما سويفون. غنكمل هاد الخطط هذه. لو ريشوفمون كليماتيك غنعطي 3 من لي كوز وغنعطي هادشي من لي كونسيكونس. Les problèmes provoqués par le réchauffement climatique ont-ils des solutions? Justifiez votre point de vue. هاد السؤال هذا قال لك يعني شوف باش ما نقص لكمش بقيت عا نزرب. لي كوز هما هادو اللي شفناهم اصلا. نجبد لي كوز هما الاسباب. ها 1 ها 2 ها 3 غتجبدوها من هنايا وغتكتبوا. ولي كونسيكونس هما هادشي اصلا اللي قريناه كله بالحمر. هادو كلهم كونسيكونس هادوك غتكتبوهم تما صافي. لي كونسيكونس غتكتبوهم جيت الكونسيكونس ولي كوز الاسباب ها هي لي كوز غتكتبوا هادو اللي عندنا تما. بغاو 3 كتبوا 3. دونك هنايا هادي
هنا قالك جو كومبليت لو تكست سويفون باغ. عندنا واحد لو تكست انا ديجا جاوبت عليهم باش غير نشرح لكم الكلمات وصافي، هكا الفيديو ما يطولش. باغا بالزربه ندخل لاكتيفيتي لونغ نخدمها لكم باش نبدا نخدم معكم امتحانات القسم ومحلي، داكشي علاش كنحاول نسالي. هنا لا بيرتورباسيون دو لاغريكولتور، تدهور الفلاحه، لاندستري الصناعه، لا ديزertification التصحر، فينومين ظاهره، l'augmentation de la température du globe يعني ارتفاع الحراره، لا سوركونسوماسيون دي زينيرجي يعني فوق استهلاك ديال الطاقه. انا عمرو في هذا النص هذا قالك لو ريشوفمون كليماتيك اي، انا درت لكم الدي يعني الرقم ديالها. اذا شنو هو؟ فينومين qui s'est accentué depuis la fin du siècle dernier. Il consiste en هو شنو هو اصلا يعني كتعريف هو شنو هو؟ l'augmentation de la température، هو ارتفاع الحراره. وصافي هادو تتشوفوهم هكا على خاطركم، كل حاجه شرحتها هيا هنايا. وكنتمنى تكونوا فهمتوا، ولا ما فهمتوش شي حاجه خليوها لي في لي كومونتير.